ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده ان شاء الله فيديو جديد بيتكلم عن relative pronoun. تعالوا نشوفه مع بعض. يلا بينا. ازيكم يا شباب؟ تعالوا نشوف كده relative pronoun بتاعتي، بس قبل ما نبدا فيهم يعني ايه relative pronoun؟ The relative pronoun is a word that connect two sentences together with deleting the repeated word. يعني معنى كده ان عندي relative pronoun ده كلمه وظيفتها ايه؟ وظيفتها ان هي بتدمج لي او بتربط لي جملتين ببعض في بينهم كلمه متكرره، وظيفتها ان هي هتشيل لي الكلمه المتكرره دي. تعالى نقسمهم كده لمجموعه اجزاء عشان يبقى كل جزء فيهم سهل. عندي في relative pronoun related to person شخص، وعندي في relative pronoun related to things اشياء، relative pronoun related to time، relative pronoun related to place، relative pronoun related to possessor. تعالوا نشوف كده مع بعض واحده واحده ونقسمهم مع بعض او نعرف مع بعض شكلهم عامل ازاي. قبل ما نبدا فيهم في حاجه مهمه جدا عاوز اقول لك عليها. يعني دلوقتي احنا قلنا ان relative pronoun دي هتكون replacement لword، هتكون بديل لكلمه. طب هحطها فين؟ فين مكانها في الجمله؟ عشان تحط relative pronoun بشكل المظبوط بتاعها لازم تحطها بعد الكلمه اللي بتشير ليها على طول، ما تنفعش تكون بعيده عنها. تعالوا نشوف الاكزامبلز اللي معانا ونشوف هنعمل فيهم ايه. يلا بينا. في الاول هنا جاب لي كلمه who، طبعا who دي related to a person، فيكون شكلها كده. هيكون عندي اسم البيرسون ده او الشخص نفسه، هيجي لي بعد كده كلمه who او كلمه that. هنمشي ان في عندي كلمه who بديلها ممكن اعوضها بكلمه that، كلمه which اعوض عنها برضه بكلمه that، بس طبعا ده مش هيكون في كل الاحوال. هنعرف الاكزامبلز اللي هناخدهم مع بعض واحده واحده. طيب هجيب بعد كده subject وverb، يعني معناها sentence، وبعد او verb بس من غير subject. هنشوف example. This man who works in the bank is my dad. هنقدر طبعا نضيف هنا كوما عشان تبقى ايه؟ فاكرين؟ parenthetical phrase. This man who worked in the bank is my dad، أو this is my father who I love. في الجملة الأولانية أنا جبت كلمة who جبت بعدها verb works. في الجملة الثانية أنا جبت كلمة who وحطيت بعدها subject و verb. اللي أنا قلت لك عليه إن كلمة who أنا لما جبتها ورا كلمة man، طب اللي هي بتدل عليها أصلا. طيب تمام. وفي الناحية الثانية برضو جبتها ورا كلمة مين؟ كلمة father اللي أنا بتكلم عليه. دي النقطة اللي أنا قلت لك عليها، إن لازم الريلاتيف pronoun يجي بعد الكلمة اللي أنا بتكلم عليها على طول، ما ينفعش يكون بعيد عنها. طيب دي بالنسبة لكلمة who. تعال نشوف كلمة which. كلمة which طبعا related to things، حاجة شيء. هيكون كده إيه؟ think، هجيب بعديها كلمة which، أو هنا برضو بديلها كلمة that، وبعد كده أجيب السبجكت verb sentence، أو بجي أجيب الفيرب على طول. طيب يعني مثلا إيه؟ I bought the computer which I told you about yesterday. طب أنا جبت بعدها هنا إيه؟ subject وverb. طيب هنا جبت بعدها ايه؟ verb على طول اللي هو ايه؟ اللي هو is. هرجع انبه تاني ان انا جبت كلمة which بعد الكلمة اللي انا بتكلم عليها على طول. هنا بتكلم عن الكمبيوتر، فانا جبت ايه؟ which بعدها على طول. ده كان بالنسبة لكلمة who. كلمة which هنخش كمان عندي بعد كده كلمة اسمها whose. whose for possessive، حاجة ملكية، حاجة بتاعتك انت مش بتاعت حد تاني. فهتبقى ايه؟ a person شخص. هجيب على كده كلمة whose واجيب بعديها own thing، الحاجة اللي انت بتمتلكها، الحاجة بتاعتك انت، ويجي بعديها verb. لازم تحفظ شكل الجملة دي كويس جدا عشان تعرف تطبق عليها. يعني مثلا I met a girl whose father. طب يا مستر مش احنا قلنا own thing، ليه انا جايب هنا كلمة father؟ مش معنى own thing هنا ان هي معناها لازم تكون شيء، لا ممكن تكون someone. طب هنا معناها ايه؟ هي حاجة بتاعتي انا، تخصني انا، ما تخصش حد تاني. تمام؟ يبقى دي معناها possessive. طيب I met a girl whose father works as a doctor. طيب برضه هنا اهو هنجيب girl البنت اهي، جبت ايه؟ كلمة whose relative pronoun بعدها على طول. جبت بعد كده اللي هو الكلمة اللي تبعها والحاجة اللي تبعها في الجملة، يبقى كده معناها ان هي باباها هي مش ابو حد تاني. يبقى I met a girl whose father works as a doctor. طب لو انا شلت كلمة whose هنا اعوض عنها بايه؟ هتعوض عنها possessive pronoun اللي هي ايه؟ her. يبقى اسمها ايه؟ Her father works as a doctor. طيب I met a girl whose bag is red. طبعا هنا حاجة هي تبعها، يبقى الشنطة دي بتاعت مين؟ بتاعت البنت دي. برضه جبت بعدها ايه؟ whose. جبتها بعد الكلمة على طول اللي انا بتكلم عنها، وبعد كده جبت الحاجة اللي هي بتملكها، إذا كان شخص حد يقرب لها، حد يقربها، أو إذا كان حاجة هي بتمتلكها. تعالوا نشوف بعد كده كلمة تانية اسمها home. home for object، حاجة
مفعول. تمام، هتكون بديل لمفعول. طيب تعال نشوف كده، وعاوزكم تركزوا قوي في النقطه اللي جايه دي. person يجي بعديها whom، يجي بعديها subject verb، وحطيت لك كلمه only capitalized عشان اقول لك بس كده. طب ليه انت مثلا انت عملت لي دي؟ عشان افرق لك ما بينها وما بين كلمة who. لما جبت بعدها ايه؟ قلت ان person يجي بعدها who بس يكون بعدها ايه؟ subject to verb او verb. هنا قلت لك subject to verb بس مش هيجي بعدها verb لوحده. تعال نشوف examples وعشان هنبين فيهم برضو حاجة مهمة. This is the manager whom I told you about. يبقى ده المدير اللي انا كلمتك عنه. جه بعديها I told you subject to verb. طب هنا هوم دي بترجع لمين؟ بترجع للمانجر. طب المانجر ده ايه وظيفته في الجمله بتاعتي دي؟ وظيفته ان هو اوبجكت. طيب تمام، حلو قوي. طب بص في الجمله الثانيه دي. This is the manager whom وجبت لك جنبها هو. I hate. ايه ده؟ هو ينفع ان كلمه هو تيجي برضه للاوبجكت؟ تنفع. طب انا كده هفرقهم ازاي؟ بص كده، هو هتنفع معاك في حاجتين زي ما قلنا من فوق، ان ينفع يجي بعدها subject و verb، تمام، وينفع يجي بعدها verb بس. طيب whom لا، لازم يجي بعدها subject و verb بس. يعني ممكن تشيل كلمة whom وتحط مكانها هو عادي. طب ينفع اشيل هو وحط مكانها whom؟ يعني ينفع اقول انا هنا this is my father whom I love؟ تنفع. طب تنفع هنا تقول this is this man whom works؟ لا، ما تنفعش هنا. ليه؟ لأن whom ما تنفعش تيجي بعديها ايه؟ بعديها verb. لازم whom يجي بعديها subject مع verb. تمام؟ عاوزكم تراجعوا الحته دي كويس جدا. عشان كده انا حطيت ايه؟ subject و verb only. تعال نخش بعد كده على كلمه when. طبعا when بتكون بديل لايه؟ لتايم. طب حلو قوي، يبقى يجي time بعدها when، يجي بعديها subject و verb، يجي بعدها السنتنس بتاعتك. هحول ايه؟ Next month is June when I was born. طيب تمام، حلو قوي. طب ادي جون هنا ده التايم بتاعي. جبت بعدها برضو، طبعا احنا قلنا الكلام ده كتير، هجيب البريتيف pronoun بعد الكلمه اللي انا بتكلم عنها على طول. يبقى when ادي I was born. طب ادي كده جبت ايه؟ time، وجبت بعدها ايه؟ subject و verb. خلاص كده سهله قوي. طب تعالى نخش على بعدها اللي هي ايه؟ اللي هي where. خلي بالكم هرجع لهم تاني، دول في شويه نوتس تاني. طيب where طبعا بديل لي ايه؟ بديل لي place. سهله جدا. يبقى place هيجي بعدها كلمه where، بعدها برضو subject و verb. This is my school where I learn. This is my school. school كده البليس بتاعي، جبت بعديه relative pronoun اللي هو خاص بالبليس اللي هي كلمه where، وبعد كده جبت السبجكت والverb اللي هو بتاعتي اللي هي ايه؟ I learn. سهلين؟ سهلين. طيب تعال ناخد ليفل اعلى شويه. دلوقتي لو انا عندي في prepositions، طيب تمام، ايه المشكله؟ لا، ده انت عندك كده في 3 حالات. تعال نشوفهم. Number 1. There are just 2 relative pronoun which can be next to preposition. في عندي بس 2 relative pronoun يجي بعدهم على طول لازق فيهم relative pronoun اللي هم مين؟ which whom. يعني مثلا ايه؟ ممكن نقول جمله نقول ايه؟ This is the manager with whom I work. ده المدير اللي انا بشتغل معاه. انا جبت كده with whom. طب تمام. طيب number 2. Don't ever use a preposition with these pronouns. اوعى تستخدم preposition مع الكلمات دي اللي هم مين؟ who, when, whose and where. طيب الحالة الثالثة. You can add a preposition with that if it wasn't next to what. يعني أقدر أستخدم preposition في الجملة بتاعت that لو ما كانش جنبها، ما كانش لازق فيها. تعال نشوف examples عشان نفهم الكلام. I live in a city. I study in the city. طيب عندي ايه متكرر؟ عندي كلمة city اللي هي متكررة. طيب تمام. يبقى كده هجيب ايه؟ هجيب ايه؟ أنا عندي كلمة city فأنا هجيب فيها ايه؟ where عشان دي place. طب حلو قوي. بقول لك I live in the city where I study. هنا في الجملة الثانية بتاعتي ايه؟ ما جبتش أي preposition خالص. فجبت where كلمة معايا جميل. طب تعال نشوف كده الجملة الثانية. I live in the city that which I study in. طب ادي عندي هنا في preposition in ده خاص بمين؟ خاص بكلمة city. جبته فين؟ جبته في الجملة الثانية. طيب حلو قوي. هل استخدمت where خالص؟ لا. طيب يبقى هنا كلمة in منعت لي ان انا استخدم كلمة where في الجملة دي. طب ايه الحل بتاعها؟ الحل بتاعها انك انت ايه؟ لو عايز تستخدم البروبوزيشن بتاعك استخدم كلمة which، وكده which مع preposition بقت زي كلمة where بالظبط. طب ينفع استخدم برضو كلمة that؟ ما احنا قلنا زمان ان كلمة who وكلمة which عوض عنهم بكلمة that، بس خلي بالك مع البروبوزيشن خلي البروبوزيشن بعيد، ماشي، عشان ما يعملكش مشكلة مع that.
طب لا لو جبت انا preposition مع relative pronoun على طول كده اتشالت مني كلمه ذات، مش هينفع استخدم كلمه ذات خالص. فهقول ايه I live in the city in which I study. هنا البروبوزيشن in جه مع كلمه which على طول لازق فيها، فكده مش هينفع استخدم كلمه ذات. ما تنفعش هنا في الحاله تقول in that. طيب يبقى الثلاث حاجات اللي احنا قلنا عليهم. اول حاجه خالص مع كلمه where ما استخدمتش خالص preposition. الحاله الثانيه انا هستخدم البروبوزيشن بس هيكون بعيد شويه، هنا هستخدم كلمه which او كلمه ذات. الحاجه الثالثه ان هجيب البروبوزيشن لازق في الريليتيف بروناون بتاعي، فانا هنا هستخدم كلمه which بس. تعال نشوف اكزامبل كمان. The bar in Barcelona is still there. I met my wife in that bar. طيب انا عندي هنا برضو في preposition اللي هي كلمه in والrepeated word عندي اللي هي كلمه bar. طيب حلو قوي. عشان كده عملنا فيهم ايه؟ هيكون نفس الكلام اللي بالظبط اللي موجود فوق. The bar in Barcelona where I met my wife is still there. The bar in Barcelona that which I met my wife in. ادي هنا preposition برضو جبته اهو. تمام؟ زي الجمله اللي من فوق بالظبط، عشان حاجه كده انا شلت كلمه where واستخدمت كلمه بدلها كلمه which. هجيب في الجمله الثالثه in which، فانا استخدمت هنا in مع البروبوزيشن على طول، وفي الحاله دي اشتغل بس معايا مين؟ اشتغل بس معايا كلمه which. ما ينفعش استخدم كلمه that ولا كلمه where طالما موجود معايا البروبوزيشن جنب الريليتيف بروناون على طول. ده كان بالنسبه للبروبوزيشنز. تعال نشوف كده في نوتس عندي مهمه جدا وركز فيها قوي النقطه دي. ايه هي؟ تعال نشوف النوتس اللي معانا. تعال نقرا كده الاكزامبلز دي ونحاول نعرف ايه الفرق بينهم. This is my garden where I plant my flowers. طيب garden place وحطينا بعدها where، ما فيش اي مشكله خالص، حطينا بعد كده subjectverb. ماشي. طب شوف اللي بعدها. This is my garden which I bought last year. لا تعالى هنا بقى، انت ايه اللي خلاك استخدمت هنا كلمه which مع ان ما فيش في الجمله الثانيه preposition زي ما احنا قلنا فوق. قلنا فوق هنا بستخدم كلمه which لما يكون فيه preposition. طب هنا ما فيش preposition اصلا. I bought last year. طب انت استخدمت كلمه which هنا مع انك انت اصلا بتتكلم عن نفس الجاردن هي. لسه استخدمت مره كلمه where ولسه استخدمت مره هنا كلمه which. اللي هيحدد لك الكلام ده الجمله الثانيه. يعني ايه؟ مش فاهم. بص، لو البليس عندك في حاجه، في اكشن، في verb happen inside that place، في عندي في حاجه بتحصل، في فعل بيحصل، في حدث بيحصل جوه المكان ده، يبقى استخدم where. ماشي. انا عندي في الجمله الاولانيه this is my garden where I plant، انا بزرع فيها الورد بتاعي. في كده في حاجه بتحصل جوه المكان. طيب بص في الثانيه I bought last year، اشتريتها السنه اللي فاتت. طب كده ما فيش حاجه بتحصل جوه المكان، ده انا اشتريتها السنه اللي فاتت. ده انا كده بعمل وصف للجاردن بتاعي ده، صح؟ انا بعمل لها وصف بس مش اكتر. يعني مثلا ممكن اقول كمان ايه This is my school which is very big. This is my school which is very big. Which is very big. انا كده برضو مع الوصف ليه، مش بتكلم فيها عن حاجه، ما بقولش انا بعمل جواها حاجه. يبقى هو ده المعنى اللي انا اقصده. يبقى انت لو عندك انت المكان بتاعك، لو بتتكلم عن المكان ده كمكان في حاجه بتحصل جواه، يبقى استخدم كلمه where. طب ينفع استخدم كلمه which مع حرف الجر؟ يعني ينفع اقول كده ايه؟ ينفع اقول كده where او تقول at which. كده جملتك برضو صح. يبقى تقول ايه this is my garden where او at which. كده جبت which مع preposition. كده جملتك صح زي ما قلنا فوق preposition مع which سوا بالظبط كلمه where. الجمله الثانيه بيقول لك ايه I bought last year. كده ما عنديش انا فعل بيحصل داخل المكان ده، انا بوصف بس المكان، فانا استخدمت كلمه which. ينفع استخدم غيرها كلمه that؟ ينفع طبعا. ما ينفعش ليه؟ ما احنا قلنا ان كلمه that بتساوي كلمه which، ما عندكش preposition، يبقى انت كده ايه الموضوع بالنسبه لك عادي. طيب تعال نشوف بعد كده الاكزامبل ده. Next month is June which is very hot. طيب تعال نشوف الاكزامبل ده. Next month is June which is very hot. Next month is June when I was born. هنا عندي نفس اللي حصل فوق. ايه اللي حصل فوق؟ ايه اللي حصل في الجمله دي؟ انا عندي هنا كلمه جون ده تايم، مره جبت بعديه which ومره جبت بعديه when. طبق نفس الكلام اللي احنا قلناه فوق مع وير. لو عندك بتتكلم عن التايم بتاعك ده، في حاجه بتحصل جواه خلال الفتره بتاعت الزمن ده، يبقى انت كده بتستخدم ايه؟ when او in او at او on which. طيب لو انت بتتكلم عن الوقت ده كانه في وصف ليه، بعمل له وصف، مش بتكلم عن حاجه بتحصل جواه، يبقى خد which عادي خالص. طب ما ينفعش كلمه وشك في مكانها ذات؟ ما احنا قلنا يا عم الكلام ده عادي بقى اهو. تمام. يبقى ايه next month is June which او that is very hot. اما الجمله الثانيه بتقول ايه next month is June when I was born. طب لو حابب استخدم preposition هنا ايه البروبوزيشن اللي كنت بستخدمه مع الشهر؟ احنا قلنا ايه؟ in. احنا قلنا ايه؟ in which I was I was born. يبقى كده احنا كده خدنا ايه؟ الريلاتيف pronoun. تمام. بشويه النوتس بتاعتهم اذا كان مع البروبوزيشن واذا كان مع ايه؟
مع الديسكربشن للبليس ولا التايم. يا رب يكونوا واضحين ومفيدين بالنسبه لكم. اشوفكم ان شاء الله على فيديو جديد، وهتلاقوا الفايل ده في الديسكربشن تحت الفيديو. سيب لي كومنت لو في عندك اي استفسار، متنساش تعمل لايك